طبعا يا شباب، الحصل في نيالا امبارح واول امبارح، كالعادة هنا ما بنقول لك الجيش جرى. دائما الشافع، الطفل الصغير، لما يخرب ما بدقوه في الشارع، بدقوه جوا. صح الكلام ده ولا ما صح يا شباب؟ ومن زمان ده فات، لكن بعد ده اللي بيجيكم ده والله استحملوا يا هم جماعه. قالوا شنو في نيالا؟ قالوا نيالا سقطت وبتاع، يعني بس بالنية. المهم الله يسهل. استحملوا بعد ده اللي بيجيكم. يعني هنا الفرصة الدايرينها ووصلنا لها، وبعد ده والله ما قادر بعد ده خليه لي يشرط ساي، الدار تموت. والله هنا يا اخوي بعد ده ما عندنا مجامله، وحياة الله شفت المفاوضات اللي امبارح فشلت. لو تاني عملوا مفاوضات، انا ما عندنا حاجه اقول لها مفاوضات، مفاوضات ده ما عندنا، موت بس. شفت عيوننا دي بقت كيف؟ ده لابس نظاره، وحياة الله دي دموم بس. شفتها العيون دي شايفها كيف؟ عشان ما تقول لي انت تجيني ناطي تقول لي انت بتتعاطى مخدرات ولا غيره. والله ده دي جينا ناس دمويين، دي ارواحكم انتوا هناك. ما داير توريهم عيونك ولا شنو يا دفعه؟ يعني كان شافوك. يلا تسلموا يا شباب.